هذا المنقوع يذيب البلغم في الرئتين ويقضي على السعال والتهاب الشعب الهوائية والتهاب الجيوب الأنفية، في قدر نضع بصلة مقطعة شرائح وليمونة مقطعة شرائح وقطعة زنجبيل وفصين ثوم، وأخيرا فاكهة الباشن فروت. نضيف كوبين من الماء ونتركه يغلي لمدة 10 دقائق، ثم نرفعه عن النار ونتركه يرتاح قليلا ونصفي المنقوع. يمكنك إضافة ملعقة صغيرة من العسل. إذا أردت اشرب كوبا في الصباح وآخر في الليل لإزالة البلغم من الرئتين. إلى اللقاء في المرة القادمة.